غادي نبداو صح. بغيت سعد بهنا خذ الميكرو ودي قول لي التمرين، الرقم ديال التمرين فين هذاك المشكل. من بعد غادي نمشي لمحمد امين تام. يلا السي سعد الميكرو سعد. الورقه وما عندي، عطيني رقم التمرين سعد. سير سعد تسمعك وي. ما عنديش الرقم دابا ديال التمرين، دابا واخده من التليفون، ولكن في واحد ديال سي دو مو اولا، واحد التمرين استاذ. تسنى نقلب لك. شوف ولدي راه مزيان تعطيني الريفيرونس لان ما عنديش انا فهمتي. واش اللي فيه ستيل دومور لا؟ اللي فيه ستيل دو مور هذا اول واحد ستيل دومور، والاخر اللي من وراه لو سولفات دو فيغ هيدراتي. هذا قلب لا هذيك اكزرسيس سد 4 اوكي اللي فيها سي اكس اش يغريك. صافي تو سويت انا غنحيدو. يلا سير نحيد لك هذا بعدا. الدراري شوفوا الورقه ديال التلاميذ الاستاذ العيدي، تمرين رقم 4. تمرين رقم 4 باش نحيدو. تمرين رقم 4 بسم الله. قال لكم سد الميكرو سعد ولدي سد الميكرو. ميرسي. قال لك ان كومبوزي اورغانيك غازو ا بور فورمول سي اكس اش يغريك. ها هو سيدي ان غاز. لا فورمule ديالو سي اكس اش يغريك. X, Y sont des nombres entiers. Les données, la masse molaire en grammes par mol de carbone, hydrogène, oxygène, kéline. On réalise la combustion complète d'une masse N égale 1 gramme de composé A en présence d'un excès d'oxygène. سمعوا اش قال لكم؟ سمع مزيان. قال لكم غادي ناخذوا هذاك الكومبوزي سي اكس اش يغريك، غادي نديروا ليه لا كومبيسيون في الاكسجين ولا ديوكسيجين. كاين مشكل؟ قال لي بان لا رياكسيون برودوي 1.64 غرام ديال الماء كيلو هو. ولكن هاد لا كومبيسيون كومبليت، الا سمعتي لا كومبيسيون كومبليت صافي دير كوا تيكون لو سي او 2 كومبيسيون كومبليت. الا قال لك ان كومبوزي درنا ليه لا كومبيسيون كومبليت، ديما لا كومبيسيون كومبليت تعطينا ماذا؟ H2O او سي او 2. اول حاجه خصك تكتب. قال لي في التمرين écrire l'équation de la réaction de la combustion. هذه هي اللي عطيتكم الباك الجميل. خص دابا تيكيليبري هذه. كيف غنديروا ليها؟ تبعوا معايا الله يرضي عليكم. تبعوا معايا. Combien d'atomes de carbone X؟ يعني يلاه واحد. Il faut multiplier par X. Combien d'hydrogène 1؟ هنا كاينه 2، خاصك في الاول دير Y sur 2. ملي غادي دير اسيدي Y sur 2 غادي يوليو لي زيدروجين تو سامبليفيي باغ 2، بقات Y هي هادي. الكربون في X كاينه X ما كاين مشكل. بقاو لي الاكسجينات ردوا معايا البال. شحال من اكسجين هنا؟ 2 X. شحال من هيدروجين هنا؟ عفوا الاكسجين كاين واحد غتضرب في Y sur 2، كاينه Y sur 2. شحال من اكسجين في المجموع؟ هي 2 X زائد Y sur 2. نقدر نتوحد المقام. ندير توحيد المقام غتعطينا كوفيسيون 2 الفوق 4 اكس بلس Y. هذا هو لو نومبر داتوم دلوكسيجين اللي خصو يكون هنا. غنشدو هذا النيت. سمحوا لي باش نكتب ليكواسيون شويه تكون باينه. هنا عندنا سي اكس اش Y هي بلس شدو هذا العدد خصو يجي هنا 4 اكس بلس كوا Y لو تو سور 2 لانه هو اللي عندي هنا. فين المشكل؟ الا خليته هكا راه كاينه واحد 2 هنا، خاصك تقسم سور 2. علاش؟ باش تسامبليفي باغ 2 مع 2. الا تسامبليفيتي هاد لو 2 مع هاد لو 2 غيبقى لو نومبر داتوم دوكسيجين هو 4 اكس بلس Y سور 2 هي هادي. ولكن سمحوا لي راه باقا نخدمها شويه. راكم عارفين اش باغي نقول. هاد لو 2 هاد لو 2 راه تقدر دير لي بحال هكا ردوا معايا البال، وغتشد تضربها في المقلوب نقدر نحيدو. غادي يولي هنا 1 سور 2. 2 سور 1 غتطلع الفوق غتقلب غتولي 1 سور 2. اش غيوقع؟ غادي يولي عندك الكوفيسيون اللي قدام او شكون هو 4 اكس بلس Y سور 4. فهمتوا اش تنقول ولا ما فهمتوش؟ واش تفهمنا؟ غتولي سور 4. هاد ال 4 خصو يحيد.
خاص ليكواسيون كل بابا ضربها في 4. شوف اش غتولي 4 فوا كوا سي اكس اش يكراك 4 حرفيه بلس هنا كاينه 4 مشات مع 4 اش غتبقى ليا 4 اكس بلس y fois O2. Qu'est-ce qu'elle donne? Y sur 2 fois 4. شنو هي 4 sur 2 هي 2. غتولي 2y اش دوز. هاد لو x هذا ملتيبلي بار 4 غتولي 4x سي O2. ها ليكواسيون. واللي عنده شي ملاحظه ولا شي سؤال يمكن يتدخل، ولكن في الاخر تستحسب باش تطيق. اجي كومبيان دو كربون x fois 4 4x. ها هي 1 fois 4x 4x. هيدروجين y fois 4 هي 4y. هنا كاينه 2 fois 2y 4y. انا نحسبوا شحال من اكسجين هنا. هاد 2 خصها تضرب في كلشي. 4x fois 2 8x. y fois 2 2y. اجي نشوفوا هنا شحال من اكسجين هنا. كاين 1 ولكن ملتيبلي بار 2y. شحال من اكسجين هنا. كاين 2 ولكن 2 فوا 4 اكس تعطينا 8 اكس. هي 8 اكس بلس 2 زيكراك 8 اكس بلس 2 زيكراك. ليكواسيون الي ايكيليبري. وإلا خسرتوا هاد ليكواسيون راه الاستاذ ديالكم عزيز عليه هاد المعادله ديال ايكيليبري بار اكس يكراك والله اعلم. الا خسرتيها هزك الماء مشى كلشي اولد عمي. ما كاين حتى سؤال. ما كاينش استاذ. ندوزو السؤال الثاني. قال لي يا سيدي بعدا واحد الحاجه بعدا نتفاهموا فيها. قال لي لا رياكسيون برودوي. سمحوا لي بعدا واحد القضيه. On réalise la combustion complète d'une masse M égale à 1 gramme du composé A. شكون هو لو كومبوزي A؟ هو سمحوا لي نحيد هذا الشيء بعدا غادي يبرزط لي. حيد هذا الشيء. شفتوا هذا الكومبوزي هذا هو. قال لي لا ماس تاعو انيسيال اللي درنا. لا ماس انيسيال فين هي؟ un composé A formé 6Y donc هي الكونديسيون كومبليت دو ماس égale 1 غرام. لا ماس هي 1 غرام منه. غرام يعني خدمنا ب 1 غرام من هذا. ولكن باقي واحد الحاجه خصني نقراها. قال لي كاينه 64 غرام ديال الماء. لا ماس لو فينال هادي. شتي هاد لو هذا في ليطا فينال لقينا فيها سيدي 1.64 غرام ديال الماء. غنكتب لي دوري. السؤال الثاني الاول هو هذا حيدته. الثاني دابا لي شونتيون ا دو ماس 1 غرام. ها هو سيدي 1 غرام. 1 غرام ديال هذا مالو اوكيب. لي شونتيون ا دو ماس 1 غرام اوكيب ان فوليوم 545 مليلتر. هكذاك يا سيدي. ما تنساش الشريف بان هذا راه قالوا لي ان غاز. عطوني لا ماس ديالو عطوني لو فوليوم ديالو. هذا سي ان غاز. هذا تفهموا واش تنقول؟ سي ان غاز. عطوني الكتله ديالو ديال هذا. عطوني لو فوليوم ديالو. شحال لو فوليوم؟ 545 مليلتر. دون لي كونديسيون دو ليكسبيريونس او لو فوليوم مولير. عطاوني لو فوليوم مولير اسيدي. شحال الامس؟ 24 لتر بار مول. كاين لا ماس مولير دو كومبوزي. دابا السؤال الثاني اش فيه؟ التالي قال لي جبد لا ماس مولير ديال من؟ ديال لو كومبوزي. شكون هو هذا الكومبوزي؟ هذا الكومبوزي لو كومبوزي هو سي اكس اش يكراك. قال لي عطيني لا ماس مولير ديال سي اكس اش يكراك. شكون اللي ياخذ الكلمه باش مابقاش نهضر بوحدي؟ يلا تفضل. بغينا لا ماس مولير ديالو. يلا محمد امين الدراري سمعوا. غنديرو لا كونتيتي دو ماتيير كتساوي ام على غرون تيم. واخا اسمح لي. لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال هذا الكومبوزي ا غتعطينا لا ماس ديال داك الكومبوزي ا سور لا ماس مولير دو كومبوزي ا. سي محمد كمل. و لا كونتيتي دو ماتيير عاوتاني كتساوي في على لو فوليوم مولير.
وعندنا لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديالو خصها تساوي لو فوليوم انيسيال ديالو على لو فوليوم مولير. علاش كتب لي السي محمد هذا الدراري؟ لان هذا سي ان غاز. اكيد دابا بان لكم العربون العفاريت. شكرا سي محمد. الدراري اش غنديروا دابا؟ غندير لا ماس سور لا ماس مولير ايت ايغال لو فوليوم سور لو فوليوم مولير. من هنا غنجبد لا ماس مولير. لا ماس مولير ديال الكومبوزي اش غتساوي؟ كرونت ام هي بوتيت ام في لو فوليوم مولير سور لو فوليوم. لابليكاسيون نيميريك لا ماس شحال؟ 1 غرام. ها هي لو فوليوم مولير 22 24 لتر مول موان 1. لو فوليوم 5 4 5. اتونسيون اون ميليليتر خصو يرجع الليتر 10 بيسونس موان 3. محمد امين عطينا خويا لو ريزولتا شحال القيمه ديال هذاك شحال لا ماس مولير؟ 44 استاذ. 44. قول يا 4 ها هي سيدي 44 غرام مول موان زان. ميرسي بوكو تبارك الله. هذا السؤال ما فيه حتى حاجه. السؤال الاول سي تري سامبل. دوزوليات السؤال الاخر لا ماس مول ديتيرميني لي شونتيون كاين لا ماس مولير درناها 3 دراري 3. déduire des résultats des questions précédentes la formule brute de A. قال لي يا سيدي وسير قلب لي على لا فورمول بروت. كيسكو سيك لا فورمول بروت؟ شنو هي؟ هي تعطيني لا فالور دو اكس تعطيني لا فالور دو ايكغيك. شكون اللي ياخذ الميكروفون ابار محمد امين تام؟ ما سعد ومحمد صافي الاخرين محنيين ابراهيم اشراق محمد الداودي رانيا. ايوا شنو هذا الشيء؟ يلا خدموا معنا شنو هذا الشيء. يلا يا عباد الله سعد سير على الله سير. استاذ عندنا استاذ واحد الكومبوسيون توتال اذا ديال سي اكس اش يكغيك. وي صحيح ياك يعني هذيك ان ديال هذيك سي اكس اش يكغيك ناقص 4 اكس ماكس ايكال 0. صحيح من تما غادي نخرجوا اكس ماكس. صحيح سير. وغادي نحاولوا نتسنى نشوف 18 سيدي غنخرجوا عندنا بعدا سد ملي غنخرجوا اكس ماكس عندنا اش 2 زو ايكال 1.64. سير سي سيدي ياك. وي تري بيان سير. غادي نقسموا على 18 اللي هي لا ماس مولير. سير وصافي سيدي غنقسموا على ديك لا ماس مولير. خصنا نقسموا ثاني على تري بيان صافي بلا ما تكمل. برافو عليك برافو تري بيان. الدراري تبعوا كاملين تبعوا الله يرضي عليكم تبعوا. خاصكم ديروا الطابلو دافونسمون الله يرضي عليكم. طابلو دافونسمون الله يرضي عليكم. هاك طابلو دافونسمون اتونسيون. غادي نجيو لهنا غادي نبداو غادي نديرو ليطا انيسيال او كور دو لا رياكسيون. ليطا فينال اش خصو يتحط هنايا؟ غتحط لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال الكومبوزي. كي غادير تحسبها راه درنا قبيله اما لا ماس سور لا ماس مولير ولا لو فوليوم سور لو فوليوم مولير. شكون اللي يعطيني لا فالور؟ شحال الدراري لا فالور عطاكم؟ اما 1 سور 44 ولا هادي سور هادي. شحال نحسبها ما شفتهاش؟ كاين عندي كاين. غتعطينا لا ماس هي شحال؟ هي 1 ديفيزي باغ لا ماس مولير لقينا 44. عطاتني 0.0 عطاتني 2,27 تقريبا 2,27 10 على بيسونس موان 2 مول. هي اللي عطاوني هذا قال لي اون اكسل. دونك هذا الله يعاون اون اكسل. اللي ما بغاش يخرج هذه بلا ماس سور لا ماس مولير غادي يدير لو فوليوم سور لو فوليوم مولير. بحال هادو ما كاينينش في الاول سيتي 0.0. هنا اش غنديرو 2,27 10 moins 2 moins faites attention le coefficient 4x. هنا شكون هو الكوفيسيون 2y؟ خاصك دير 2y عاد
ضربها في اكس ماكس. شحال الكوفيسيون 4 اكس، غادير 4 اكس عاد. غير هنا واحد القضيه غتبدا يبان فيها الخطر، ما تستعملوش عافاكم في لافونسومون اكس. ديروا لافونسومون زيرو، ديروا اكس ماجيسكول، اكس ماكس ماجيسكول. سمحوا لي غنبدل هادي، هادو خصهم يتبدلوا هادي لان غادي يبرسطوني مع هذا. اذا الكوفيسيون سي 4 اكس، ضربه وليدي في اكس ماكس، ضربها في اكس. سمحوا لي عافاكم، غتنقلوا هاد الشريط حرفيا هنا وغادي تحيدوا، غادي ديروا ماذا اكس ماكس. اش قال لكم سعد؟ قال لكم هذا اون اكسل. وفهم الا كان هذا اون اكسل، اذا كوا سي اكس اش يكغيك est un réactif limitant. اشنو هو ليميتون؟ يعني ان 2,27 10 puissance moins 2 moins 4 x max في l'état final شحال غتساوي زيرو؟ كما قال لكم سعد غادي تجبدوا سيدي اكس ماكس. خصني نحسبها، سمحوا لي نحسبها. غتعطينا هي 2,27 10 à la puissance moins 2 non 2,27 10 à la puissance moins 2 هي هذه. tu divises par quoi؟ par 4. أعطتني أنا إكس ماكس هي 5.675 10 à la puissance moins 3 مول. احنا لقينا دابا إكس ماكس. السؤال علاش يدور؟ باغي إكس يكراك. فاكر واحد المعطيات 5 راه قالوا سعيد لا. شوف اش غندير، غنقول لهم بان قالوا لي لا كونتيتي د ماتيغ فينال ديال اش دوزو، وما راه عطاوني لا ماس. انا غنحسب لا كونتيتي د ماتيغ هي لا ماس فورمي غتقسمها على لا ماس مولير د الماء 18 كاين في التمرين. جبد الحاسبه غتعطيني 1,64 ديفيزي بار 18 عطاتني درية 0. سعود 11. Très bien, bravo. Sur 11, 10 à la puissance moins 2 en mol. Après, دراري هي السعيد يلاه جايه. زيد بنتي زيد زيد. ابري اش غدير؟ سير هرب الجدول الوصي. اشنو هي لا كونتيتي دو ماتيير فينال ديال اش دوزو؟ لا كاس الاخيره هي 2 زيكغيك. شوف 2 زيكغيك في اكس ماكس، هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير فينال. هذه عطاتني 9,11 10 à la puissance moins 2. غنجيب إيكغيك. شكون هي إيكغيك؟ هي 9 10 à la puissance 9 عفوا 0,11 10 à la puissance moins 2 غتقسمها على اش؟ جوج اكس ماكس، جوج فوا اكس ماكس هي 5.675 10 à la puissance moins 3 ساعة. قول لي شحال خرجت لك؟ 8 ستة. صحيح. إيكغيك تساوي 8. 8 زوين. احنا لقينا إيكغيك الدراري. اشرق علواني. خذ الميكرو يا اشرق. يلا يلا اشرق يلا اشرق اشرق. لقينا إيكغيك 8. اشرق تفضلي سير اشرق. والو الميكرو ما خدامش عندك. عطيونا سيدي رانيا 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 يلا رانيا ورانيا. ما كاين مشكل. اسف بارول سعد. تفضل سعد تفضل سير. ساد باش غنخرجوا الساد اكس غادي نخرجوا الساد من لاماس مولير. ساد عندنا بعد لاماس مولير الساد اللي عندنا تماك 44 ايكال كتبها سين كتبها. الدراري سمعوا تبارك الله. سمعوا الرجوله سمعوا. لاماس مولير 44 راه حسبناها. با سعد خذ سير. زاد عندنا اكس فوا هذيك لاماس مولير ديال سي بلس ايكغيك فوا لاماس مولير ديال اش. Très bien. La masse molaire de carbone c'est 12. Il y a 12x زائد Y في la masse molaire de l'hydrogène واحد تعطينا 4 في الاخر الدراري غادي نتيري ماذا؟ x. اشنو هي x؟ هي 44 نقص منها Y ديفيزي بار 2. Y شحال 8 44 موان. سعد عطيني لا ريبونس شحال عافاك سعد؟ 3 الساد اكس 3. 3.
واخيرا وجدنا اكس واي. واخيرا المركب هو السي 3 اش 8. ها هو سعد، واش هذا هو السؤال اللي بسيط؟ لا سي دابا المشكل دابا بعض المرات باش تردش البال هذوك المعطيات، وانا دابا تنسحب لا ماس مولير ديال الكربون هي 16 فهمتي، وخرجت لي عدد في الفاصله هو باش دخلت. ماشي مشكل، المهم استفتي ماشي مشكل. الدراري السؤال الاخير، كيل فوليوم مينيمال؟ هذا سؤال زوين. كيل فوليوم مينيمال؟ لو فوليوم مينيمال، لو فوليوم مينيمال، سمحوا لي نمشي نقلب عليه. قال لي شنو هو لو فوليوم مينيمال؟ السؤال الرابع ديال اش؟ ديال او 2. باش ندير لا كومبيستيون كومبليت ديال 15 كيلو ديال الكومبوزيت. وهذا التمرين هذا ديال المينيمال درناه البارح. قال لك دابا فاش غندير؟ غادي ندير لا كومبيستيون ديال هذا، ولكن راه غادي ندير دابا الارقام الحقيقيه. طونسيون حيد هادشي. شكون هذا الكومبوزي اللي قلنا حنايا؟ قلنا سي 3 اش 8. سمحوا لي السير غنعاودو كامل، كلشي تحيد هادشي كلشي. وئام صباح الخير. صباح الخير وي. دونك غادي نمشيو اسيدي هكا. قلنا غادي نزيدو لي او 2 ما كاين حتى مشكل، غيعطينا السي او 2 ما كاين حتى مشكل، غيعطينا ازوتو. 3 د الكربونات خصنا ندير 3، 8 د الهيدروجينات غنضرب في 4، اكسجينات 3.6 زائد 4 10، خاصني هنا 5. لي كاز ها هما، سيباري ها هما. هاني شوف اش قال لي في هذا واش شريف، وقال لك 15 كيلو. هاي 15 كيلوغرام، 15 كيلوغرام هي 15000 غرام. خاص تقسم على لا ماس مولير باش نلقى لا كونتيتي دو ماتير ديال هذا. لا ماس مولير ديال هذا 3.36 زائد 8 44. لقينا قبيله 4 سعد عطيني لا فالور شحال؟ شوف سعد 15000 على 44. المهم باش ما تقريبا 340 340 فاصلة 9. ما كاين مشكل. فاصلة 9 اذا 341 تقريبا. فوالا دابا او 2 ما عرفتش انا شحال، ما عرفتهاش. خليوها ديروا انيسيال او 2. ما عرفتش لي برودوي 00. كملوا طابلو دافونسمون. شكون اللي غيجي في الاخر؟ 341 ناقص اكس ماكس كوفيسيون 1. غتجيك ان انيسيال او 2 موان اتونسيون كاين كوفيسيون 5 هي ياش 5 اكس ماكس. هادو ما تيهمونيش انا. شوف اللعبه فين كاينه. شوف اللعبه فين كاينه. قال لك بغينا لو فوليوم ديال هذا سي ان غاز، ولكن بغينا لو فوليوم مينيمال. الاول البارح في الجمعيه هي ان هذا ليميتون هذا ليميتون، هذه هي مينيمال. ملي غتسمع ليا دابا مينيمال فهم بان السي 3 اش 8 و او 2 سو سون دو رياكتيف ليميتون. معنيتها هادشي غيساوي 0 وهادشي غيساوي 0. غادي تولي عندي 341 ناقص اكس ماكس ايكال 0. غتولي كميه الماده البدئيه او 2 موان 5 اكس ماكس ايكال كوا ايكال 0. جيبوا من هنا اكس ماكس الله يرضي عليكم. اش تعطينا اكس ماكس من الدراري؟ يلاه 300 وشحال 41. هذه غادي تجي منها كميه الماده البدئيه او 2 دوزو ناقص لهاد الجي ولات 5 اكس ماكس. تعطينا 5 فوا اكس ماكس هي 341. لقيتها من هنا خرجها. وشنو هي كميه الماده ديال لي غاز؟ هو لو فوليوم ديال لو غاز سور لو فوليوم مولير. اذا لو فوليوم اللي طلبت الاستاذه هو كميه الماده اللي هي هذه ضرب في لو فوليوم مولير وتلقاها. فوالا سعد خذ الميكرو. واش باقي عندك مشكل في التمرين ديال ستيل دومور؟ استاذ واحد شويه بحال غير ليكواسيون.
ديسوليسيون ما صافي. كاين حتى مشكل. مرحبا الدراري، غادي نمشيو عافاكم التمرين تاع لو ستيل دومور. ستيل دومور نمشيو لذاك ستيل دومور نشوفوا قضيته كيفاش دايره حتى هو. ستيل دومور سير الله. لو ستيل دومور نشوف مكتوب عليه مزيان، مكتوب مزيان. لو ستيل دومور est un solide de formule. واخا سيدي ستيل دومور الصيغه ديالو قال لي يا سيدي اف او اس 4 ثم واحد القوس مفتوح ان اش 4 ثم كاين واحد الكوفيسيون واقيلا جوج ثم اس 4 خويا ستيل دومور هذا زائد 6 اش دوزو. سعد شوف اخويا لا نكون زقلت شي حاجه لان الواقع عندك حنا شويه. لا هي هذيك السيد لاصق. هي هذيك. ردوا البال الدراري التمرين راه مشبح. السؤال الاول قال لكم اعطيوني لا ماس مولير ديالو، هذا ما فيه حتى حاجه. غادي ندير لا ماس مولير اف او زائد لو سوفر 4 المرات اكسجين زائد 2 فاكتور ديال هذا زائد 4 هذا زائد لا ماس مولير اس زائد لا ماس مولير ديال او في 4. ما تنساوش 6 المرات لا ماس مولير ديال الماء. سعد قول لي شحال لقيتي؟ راه كبيره شويه لا فالور. 392 بحال هكا. غالي 392. اذا الطريقه الدراري معروفه. اللي عنده شي مشكل ممكن يتدخل ما فهم شي حاجه ولا فوالا. حتى لهنا ما كاين حتى مشكل. سي دومور écrire l'équation de dissolution dans l'eau. دابا هذا خصنا نديرو معايا. هذا خصكم تعرفوا بان سي ان كومبوزي ايونيك. خصو يتفرتت الى ايونات. خصو يتفرت. اشنو يتفرتت الى ايونات؟ اشنو يتفرتت الى ايونات؟ خاص هذا. شوف هذا المركب هذا خاصكم تقولوا لي بعدا شكون الايونات اللي يمكن يعطي. كاين بعدا لو فير اس 4. سمحوا لي غنكتبهم 3 عاد نبدا نحط. اس 4 ما تفرتش نفرت لك راسك. اس 4 ما تتفرقش، راه معروف. اس 4 تعطينا اس 4 دو مون. خويا شكون تعرف؟ سمحوا لي ان اش 4 كاينه. اس 4 بعدا هو الاول. اسمح كاين عاوتاني اش ان اش 4. سمحوا لي راه كاين واحد اس 4 اخر هنايا. سنشوفوا شنو كان مكتوب. هو هذاك اف او اس 4 ان اش 4 2 اس 4 هو هذا. اشنو هو الايو اللي تعطينا اف او؟ كاينه اف او بلس اف او 2 بلس. ها هو المشكل. شكون هو الايو اللي تيجي من اس 4 تتكون فيه دو موا؟ شكون هو الايون اللي تيجي من ان اش 4 تتكون فيه بلس؟ شكون ياخذ الكلمه يقول لي اش غنكتب هنا؟ ايونات يلا تفضل. يلا شي واحد. رانيا قلفاني. تفضل رانيا. تفضل رانيا. غنديرو استاذ لا فورمول ديال لو سيل مع لو غادي تعطينا اف 2 بلس بلس اس او 4 موان سايني فراني شويه. بلس 2 ان اش 4 بلس شويه ولا رينا اس او 4 2 موان بلس وتاب شويه وما تسمعنيش. غادي غير فراني ورانيا وانتي سمعي بشويه. اف اش رانيا يبدو ان ما تسمعيش مزيان. رانيا اف اش استاذ كتسمعني؟ اسمعك دابا. وي اف او 2 بلس سير. اف او 2 بلس اكو وي تري بيان. سير بنتي سير زيد. بلس اس او 4 2 موان. عندنا 2 اس او 4 2 موان. اس او 4 دو موان ياك هكا. موان شحال منهم دو؟ عندنا 2 سير plus 2 NH4 plus ميرسي. زيد. plus 6H2O. على سلامتك جبتي الربحه رانيا. نقول لك علاش. شوف بنتي شتي هاد 6 H2O راه تتخلط مع H2O وهي اللي تنكتبوا ليها بنتي هكا. عندك ديري زائد 6 H2O في النواتج. فهمتيني؟ فهمت. غادي ايا سعيد خذ الميكرو يا سعيد. يا سعيد
هيا السعيدي ما كاينش. خذ الميكرو يا ابراهيم تنجر. الميكروفونات ما خدامينش عندكم. تخلطوا لي مزيان. هادشي اللي مكتوب في السبوره صحيح الشاف؟ هي ديك هذيك دو بلس مع دو بلس ديال ان اش 4 مع 4 موان هي ديك. صافي تبارك الله عليكم. الرجوله مزيان. 2 بلس مع 2 بلس هي 4 وموان 4 هي هذيك الرجوله. غير هي راني كندير واحد لابتيت بيتيز ان بغات تزيد على 16 دوزو. لا، لان ذاك النهار في الجمعيه درت لكم تمرين بحالو، عطيتكم على اكس وقلت لكم اتونسيون ما ديروش، لان هذا اللي باغي تخلط مع هذا غادي يعطينا هكا المعادله. ما كاين حتى مشكل نسلبوا، لان قسم اخر تيساينا كاين قسم اخر من وراكم. Et quelles quelles sont les concentrations molaires effectives de tous les ions présents lorsqu'on dissout 7,4 grammes de sel dans 100 ml ديالو. شوف اش قال لكم. شوف قال لكم غناخذوا هذا هذا كله. شحال خدينا منه؟ خدينا منه 7.84 غرام. خويناها فاش؟ في 100 ملل ديالو. الا خديتي هذا خويتيه في ملل ديالو غتخرجوا لا كونسونطراسيون دو لا سوليسيون. غديروا هي لا كونتيتي دو ماتيير سور لو فوليوم. نعطيك الطريقه عافاكم. لو فوليوم غتردوا الليتر هو 0.1 لتر. هذه غدير ليها لا ماس سور لا ماس مولير. لا ماس هي 7.84. لا ماس مولير ديال الكومبوزيت قبيله راه ساعد قال لي 300 وقيله 92. غتمشي تحسب لي لا فالور دو السي. ملي غتلقاها شوف اش قال لك. قال لك اخويا اعطيني لا كونسونطراسيون افيكتيف ديال اف او 2 بلس في لا سوليسيون. اعطيني لا كونسونطراسيون افيكتيف تاع اس 4 2 موا في لا سوليسيون. اعطيني لا كونسونطراسيون افيكتيف تاع ان اش 4 بلس في لا سوليسيون. هادشي كلشي درناه. شحال الكوفيسيون ديال هذا؟ 1 اذا سي. كوفيسيون اس 4 2 موا 2 اذا 2 سي. لو كوفيسيون تاع ان اش 4 بلس 2 اذا 2 سي. هادشي درناه في القسم. صافي حيد عليا ساعد. التمرين اللي من وراه واش فيه مشكل؟ لا سيد لا خدمتو مزيان. هذاك ساهل ما فيه حتى شي حاجه. درنا بحالو. درنا الدراري واش كاين شي واحد عنده مشكل في التمرين؟ التمرين اللي من وراه هذا راه فيه لو سولفات دو فير ادراتيت سوليد فيرداتر فورمول اف اس 4 ايكغاش دوزو. هذا السؤال درتو لكم في الجمعيه بحالو. شوف شي واحد قال لي شي حاجه حتى واحد بحالو درناه وانا كتبت لكم فيه. شوف والله العظيم الا خويا كتبت لكم انا سي او اس 4 فيرغول اكساج دوزو وخدمناه. تيبان لي بان ما فيه حتى اشكال. صافي غادي نعطي الكلمه لمحمد امين التام. محمد تفضل يا محمد. استاذ في السيري ديال السويفي. واخا خويا اسمح لي اسمح لي يا محمد اعطيني رقم التمرين محمد امين. سد تمرين 3 في السيري ديال السويفي. واخا تمرين 3. اش من السؤال؟ السؤال الخامس. السؤال الخامس قال لك ديدوير لا بريسيون فينال دو لو بالون. قول لي يا خويا الاقتراح اللي درتي شنو هو؟ لان الورقه ما طبعتيش مزيان. سد حنا على ما درنا في قسم سد درنا لا بريسيون فينال كتساوي لا بريسيون ديال سي الموان زائد لا بريسيون اتموسفير. ايوا فهمتيها ولا لا؟ سد ما عرفتش منين جات، ما عرفناش قالش باش نفهم. وهذيك الساعه سول الاستاذ. معليش راه الميكرو ما عندكش. سمحوا لي خصني نقرا التمرين الاول. اون رياليز لا كونفيسيون ديال 7 ملم دو فير دو زافا. واخا سمح لي. كاين ان بالون. ها هو ان بالون. On réalise la combustion ديال 9 ملم de fer dans un ballon de 500 ملل. عندنا واحد البالون تيهز 500 ملل معنا السيترو. rempli de dichlore Cl2 في الديكلور. هذا سي لو ديكلور Cl2 à la pression. عطانا لا بريسيون ديالو. لا بريسيون ديالو هي 1,03 10 à la puissance 5 Pascal à la température 20 degrés Celsius. La combustion d'ILH,
ديال 9 مليمول ديال لو فير حرقناها مع الكلور. On considère ce gaz comme parfait. ما كاين حتى مشكل. Le fil de fer est chauffé au rouge puis introduit dans le ballon, rebrouché aussitôt. On observe la formation d'une fumée de chlore fer 3. دابا ملي درنا الاحتراق الدراري شوفها بحال هكا وكان احتراق قال لك اخويا تكونات عندي ماذا اف او سي ال 3 ما كاين حتى مشكل. ليكواسيون موديليزو لا رياكسيون ايتيديي ما كاين حتى مشكل راه سهله. غنديروا السي ال 2 راك كتبتوها ليا غتمشي اخويا غادي دير مع لو فير هو غتعطينا اف او سي ال 3 هي هذه. هنا عندنا اف او سي ال 3 غادي نضرب هذه في 2 3 ياك تعطينا 6 غنضرب في 2 باش تعطينا 6 ديال الكلورات. بقات لي دو غندير دو المعادله ماشي مشكل. كالكولا كونتيتي انيسيال دو كلور ال دو على انيسيال قال لك خرج لي لا كونتيتي دو ماتير انيسيال ديالاش ديال الكلور. الطريقه ديالو غديروا بي في ايكال ان ار تي بريسيون كاينه فوليوم كاين لو فوليوم كاين لا تمبيراتور غتبدا الكيلفن غتلقى لا كونتيتي دو ماتير. حيد عليا سهله. كالكولي لا فالور دو لافونسمون ماكسيمال اي ديال لو رياكتيف ليميتون. علاش غديروا تاني كميه الماده انيسيال دو كلور غتجبدها من هنا. كميه الماده انيسيال دو فير 9 مليمول 9.3 غتكمل الطابلو دافونسمون غتسيبوزي هذا ليميتون غتسيبوزي ليميتون غتخدم مع راسك غتلقى ماذا اكس ماكسيمال. عطيني محمد امين انت شحال لقيتي اكس ماكس شحال؟ محمد شكون اللي غيكتيف ليميتون؟ محمد امين غيكتيف ما فيا اللي يحسبوا ديالك. شكون اللي غيكتيف ليميتون؟ لا كونيكسيون قال لي ما كايناش. الدراري شكون اللي خرج التمرين؟ اشنو هو اللي غيكتيف ليميتون ما فيا اللي يحسب عافاكم؟ اشكال حقيقي لان ما فيا اللي يحسب وعندي قسمه اخرى تابع لي دابا. المهم كالكول لا فالور دو لافونسمون ماكسيموم دي ديال لو اكتيف ليميتون. ما عرفتش انا ما نكذبش عليك ما عرفتش انا ما فيا اللي يحسب لان خصني نحسب هادشي كامل صعيب عليا. دي ديال لا بريسيون فينال دون لو بالون. شي واحد جاوبني؟ لا دابا انقطع الاتصال معكم. في الحقيقه خصني نحسب ضروري خصني نحسب. الساعه ديالي درتو التمرين في القسم. خذ الكلمه عند الميكرو انت. للاسف ما درناش في قيسم وما حتى التمرين ما كانش عندي. انا نحسب لك دابا الضربه. حسب لي اكس ماكس شوف واش لقاها. شوف أستاذ كتساوي 0.025 مول. لا اكس ماكس شكون اللي غيكتيف ليميتون؟ محمد كاين لو فير ياك مش محمد كتب لي في الشاط بغيت غير هو غيكتيف اللي ليميتون. فيها غسل هو اللي فيها. هو لو فير تري بيان مزيان. لو فير هو اللي غيكتيف ليميتون مزيان. دونك الا كان لو غيكتيف ليميتون هو لو فير اذا اش غيوقع؟ هذاك الكلور اللي كان هنا غتبقى واحد لا بتيت كونتيتي ديال الكلور. بتيت كونتيتي ديال الكلور غتبقى لا بتيت كونتيتي ديال الكلور اللي غتشرب. السؤال الاخر قال لي ديدوير لا بريسيون فينال دو لو بالون. اولا بعدا قال لي خرج لي كونتيتي دو ماتير فينال ديال كل واحد. خصك لا كونتيتي فينال ديال هذا وهذا وهذا. انا اللي غادي يهمني هو الكلور. غتخرجوها من الطابلو دافونسمون غتلقى واحد لا فالور هنا اومون. شنو قال لك؟ عطيني لا بريسيون توتال في لو بالون. بغيت محمد امين ياخذ الميكرو. نتمنى ياخذ مني المايك. يا محمد امين
اوتوكا غادي نشرح لكم تصنتوا لي مزيان. دابا هاد لو بالون كان في الاول عامر بالكلور كامل عامر بحال هكا، شوف عامر كامل كله عامر كلور. شويه شوكا تحركت منه اي بارتي، شوفوا مزيان البالون هو هذا البالون كان عامر كله كلور، شويه تحركت منه ان بارتي شات ان بارتي الكلور، هذا هو الكلور اللي بقى الغاز. هاد لا كونتيتي هي اللي لقيتي من طابلو دافونسمون. كاين دابا اش غايقول؟ بغينا لا بريسيون هي وستين ساهله، اش غنديرو؟ غنديرو بي في يقال ان اف تي. لا بريسيون ديال من ديال الكلور، لو فوليوم ديال من بلا بوتي راه معطي في التمرين، اخ تي كاينين كونتي دو ماتير لقيتيها هنا غتجبد لا بريسيون ديال الكلور. ولكن هو قال لك لا بريسيون ديالها في لو بالون، سمعتو قال لك لا بريسيون في لو بالون. فيت اتونسيون دابا حنا بغينا لا بريسيون اللي غتكون في لو بالون. واحد القضيه خطيره جدا، سمعوها مزيان. شتي هاد القرعه كانت عامره بالكلور، ما تنساش اخويا راه كاين ليغ الفوق، كاين ليغ. الوقت اللي الكلور تحرق مشى غيولي واحد لو فيد غيدخل ليه ليغ. هذه هي الخطيره في السؤال. في الاول كان عامر بالكلور، شويه تحركات ان بارتي مشات اللي شاطه هي انا كتبتها لك هنا، خرج لا بريسيون ديالها. ولكن اش غيوقع؟ هذاك لو فيد راه غيدخل ليه ليغ، لان في الاول كان عامر ما دخلش. ملي غادي يدخل ليغ لان تخلق ان فيد، اذا ولا ليغ داخل اذا عنده لا بريسيون ديالو. وكاين واحد لا لوا معروفه في الشيمي سميتها لا لوا دو دالتون، ولكن ماشي في المقرر عندكم. اش تقول؟ لا بريسيون في لو بالون اشنو هي؟ لا بريسيون في لو بالون هي لا بريسيون اللي خرجتي زائد لا بريسيون دو لير، وهي اللي كتبتها لكم الاستاذه. قالت لكم لا بريسيون دو لير، لا بريسيون تي ال اللي حسبتي من هنا زائد لا بريسيون دو لير هي اللي كتب لي محمد امين تام. محمد واش التمرين واضح في الشرط؟ كتب لي قال لي صافي فهمت مزيان. فوالا لان ولدي دابا لير دخل. ونقول لك واحد القضيه، انا كان عليا ما نديرش هذه القضيه هذه. كون عندي واحد المعلومه كون عندي وحده شنو هي؟ كميه الماده ديال اللي دخلات. شفت كون عرفت كميه الماده ديال اللي دخلات ما نديرش هادشي. غنمشي نيش انا غندير بي في ايتيغال ان ار تي. هذه بي سي لا بريسيون في لو بالون كامل، في سي لو فوليوم دي بالون، لا تمبيراتور ار كاينين. دابا غتولي هاد ال هادي هي لا كونتيتي دو ماتيير توتال ديال الكلور زائد جار ديال الكلور اللي شيطه راه عندي وديال اللي كون عطاوها ليا. اش غادي ندير اسيدي؟ غنجمعهم بجوج وفي الاخر اش غادي ندير؟ غندير لا بريسيون توتال هي لا كونتيتي دو ماتيير توتال اف تي سور في ونحسب. ولكن ما عنديش داكشي باش اضطريت نجمع لي بريسيون. الدراري تيبان ليا الله يجعل البركه. إلا ما كاين حتى شي سؤال آخر الوليدات، إلا ما كاين حتى شي سؤال